بتعرفي ايش هاي اللبسيه؟ شوفي ايش. يلا تفضلي يا امو. بوسه بوسه. تفضلي. إيه، يلا. سكرينا. انا بغار على امي. شوف شميني، صرتي اطول مني. ورجيني اجريك، ورجيني اجريك. طالعه عم اقول امي عم قالي لي روح قصر لي. مو ما بتعرف تزلغت ليه بتعمل بتعمل هيك. روح قصر مشان ما تلبس كعب عالي. امي لابسه هاي العباية اللي لابستها هاي بدها تقصير، شايفينها؟ بدها تقصير، فلهذا السبب شو اسمه عم تلبس العيل مشان لبين ما اقصر لها يعني. طيب بس لالبس. مني بتسمع من امها ما بتسمع. الاولاد كلهم هيك، كلهم هيك، كنا ننفضح نروح عند العالم. البنت عنا مريم ما بتاكل بالبيت. هلا سند وين حطيتي؟ حطيتي بالصحراء بياكل رمل، ما عنده مشكلة ما شاء الله. مريم ايمت تاكل؟ بس نروح عند حدا نحط الاكل بتصير تاكل. يقول يا علي الولاد مجوعين البنت. سوت وجهنا. انت عملتي فينا العمايل، عقد ما عملت فينا العمايل عقد ما بحبها هالبنت. صحة. لك اتركوا اتركوا ابني، حاج حاج. لك ايش في؟ ما قتلتك والله ما قتلتك. ماما ماما. عملت لك شعرك. خلاص بابا اتركوها خلاص، في جيران بابا حوالينا، في جيران. عصرته لأيهم، عصرته، عصرته لأيهم. إذا عصرت حدا منكم. مسكتني امبارحة، ليش قلت لها انزلي من على الكرسي؟ مسكتني من اخواني. امي اطلعي، خليه يطلع.